Salam alaikum. Donc, هذه c'est la deuxième vidéo de la série du contrôle de gestion. واللي من خلالها غادي نشوفوا le budget des ventes وبالضبط la méthode des moindres carrés. Donc غادي نشوفوا واحد l'exercice كيفاش نحطوا des prévisions de vente en utilisant la méthode des moindres carrés bien sûr. Donc هاد la méthode هذه elle est très facile, هي سهلة بزاف. خاصكم غير تردوا معايا البال وصافي. Alors, donc, on a déjà vu la vidéo précédente, c'est quoi un budget? Je fais les étapes de la procédure budgétaire ou je fais les catégories des budgets les كاينين وسط l'entreprise. اللي مازال ما شافش لا فيديو غادي يلقاها في الديسكريبسيون تحت هاد لا فيديو بيان سور. الوغ قلنا من بين لي كاتيجوري ديال لي بودجي اللي كيكونوا وسط لونتربريز كاين سكون ابل لي بودجي ديكسبلواتاسيون واللي من بيناتهم لي بودجي كوميرسيال كوميرسيو او لا لو بودجي دي فونت. دابا بكل بساطه باش نشرحوا شويه اولا باش تفهموا لي بودجي دي فونت. سوبوزون واحد الشركه مثلا بغات يعني تحط لو شيفر دافير ديالها المتوقع، يعني شحال لو شيفر دافير اللي ممكن انها ترياليزي العام الجاي، اولا مثلا شحال هي لا تافيا فاكتوري اللي ممكن انها تدخلها العام الجاي انطلاقا من لا فونت دي مارشانديز اولا ديال لي برودوي ديالها. بغات مثلا دير الاشهار العام الجاي، دونك خاصها تحط شحال باش غادي تقام على هذا الاشهار هذا. اوسي مثلا بغات انها تعرف شحال لي فري دو لا ليفريزون ديال لي مارشانديز ديالها للكليون انسي دو سويت. دونك هادشي كامل، هاد الارقام كاملين كيتسموا لو بودجي دي فونت، سيتادير اي حاجه عندها علاقه بلو كوتي كوميرسيال ديال لونتربريز بور لاني بروشين بيان سور. الوغ دابا علاش خاصنا نعرفوا يعني لو بودجي دي فونت، او بيان تو دابور قبل ما ندوزو للبودجي دي فونت علاش خاصنا نعرفوا لو فوليوم دي فونت بريفيزيونيل. دونك يعني اول حاجه خاصنا نعرفوها هي لو فوليوم دي فونت بريفيزيونيل، او بيان شحال لا كونتيتي اللي غادي نبيعوها العام الجاي، يعني المتوقعه بيان سور. Donc l'objectif est de chiffrer en volume l'activité prévisionnelle des services commerciaux afin d'estimer quoi. Alors يعني حنا كنحطوا البودجي باش نعرفوا لو فوليوم دي فونت صافي شحال غادي نبيعو، وهكا غادي نحددوا المستوى ديال لاكتيفيتي ديالنا، المستوى ديال النشاط ديالنا بور لاني بروشين. وهذا الشيء كنديروه تو دابور باش نعرفوا اولا باش نقدروا لي ريسورس بوتونسييل تيري دو لا فونت، شحال غادي ندخلوا من ديك لا فونت العام الجاي، شحال ممكن يعني مجرد توقعات. aussi les dépenses liées à la mise sur le marché des biens et services vendus par l'entreprise، بمعنى لي فري اللي عندهم علاقه بلا ميز ديال هاد لي بيان هادو، باش كيفاش نحطوهم في المارشي، كيفاش نديروا لهم الاشهار مثلا لا ليفريزون انسي دو سويت. هاد المصاريف كامله اللي عندهم علاقه بما هو تجاري، دونك كنقدروا نعرفوهم الى عرفنا لو فوليوم دي فونت بيان سور. دونك يعني قلنا ان لو بودجي دي فونت هو فاش كنحددوا مثلا لو شيفر دافير بريفيزيونيل، لا تافيا فاكتوري اللي ممكن اننا ندخلوها مثلا، لي فري دو لا ليفريزون، الاشهار، دوك الملصقات انسي دو سويت. هادشي كامل مي تو دابور خاصنا نعرفوا، يعني قبل ما ندوزو لهذا الشيء هذا خاصنا ندوزو اولا خاصنا ندير واحد ليتود ديال لي فونت باش نعرفوا لي فونت بريفيزيونيل ديالنا العام الجاي، سيتادير شحال ممكن اننا نبيعوا العام الجاي. الا عرفنا شحال ممكن اننا نبيعوا يعني توقع من هاد العدد هذا، من هاد لا كونتيتي، نقدروا نجبدوا لو شيفر دافير، نقدروا نحسبوا لا تافيا، نقدروا نحسبوا التكلفات ولا التكاليف الاخرى اللي عندهم علاقه بما هو تجاري بيان سور. يعني اول خطوه هي لا بريفيزيون دي فونت بيان سور، سي سا. الوغ نعطيو مثال، سوبوزون انت مثلا اولا انت عندك ثلاثه ديال لي تليفون، قلتي غدا ان شاء الله مثلا غادي نبيع جوج، دونك هاد الجوج هادي هي لا كونتيتي ديالك. الوغ ممكن انك تحدد لو شيفر دافير، تقول مثلا كل واحد غادي يبيعو ب 1000 درهم، دونك لو شيفر دافير هو 2000 درهم. ممكن انك تحسب تافيا، ممكن تحسب يعني تحدد بحال قلتي لو نيفو داكتيفيتي ديالك انسي دو سويت، وبالتالي غادي تقول غادي ندخل غدا 2000 درهم، اولا غادي نرياليزي واحد لو نيفو داكتيفيتي ديال جوج مبيعات في النهار انسي دو سويت. دونك سي سا. باغ كونطخ الا ما عرفتيش شحال ممكن انك تبيع غدا، ما يمكنش تعرف شحال ممكن انك تدخل غدا بيان سور صافي. اوكي دونك اول حاجه هي لا بريفيزيون دو فوليوم دي فونت بيان سور. اوكي دونك دابا كيفاش غادي نتوقعوا هاد لي فوليوم دي فونت هادو بيان سور. دونك كاينين 4 ديال لي ميثود اللي غادي نشوفوهم في هاد لا سيري هادي في لا بارتي ديال لا جيستيون بودجيتير. دونك غادي نشوفوا في لي زاجوستمون واحد لاجوستمون لينيير اللي فيها غادي نستعملوا لا ميثود دي موندر كاري، واللي هي غادي نشوفوها في هاد لا فيديو بيان سور. وفي لا فيديو بروشين غادي نشوفوا لاجوستمون نون لينيير بار لا ميثود دي مويان موبيل سونتري. ومن بعد غادي نشوفوا لي سيري كرونولوجيك، غادي نشوفوا فيهم لي كوفيسيون سيزونيي سامبل مع لي كوفيسيون سيزونيي مويان بيان سور. اي فينالمون غادي نشوفوا لا كونفيكسيون او ليتابليسمون دي بودجي دو فونت. دونك هاد لي زاكس كاملين غادي نشوفوهم في هاد لا سيري بيان سور. الوغ دونك قلنا في هاد لا فيديو غادي نشوفوا
la méthode des moindres carrés بطبيعة الحال. دونك لاجوستمون لينيير يعني فاش كتكون عندنا واحد لاجوستمون لينيير ولا واحد التوندونس لينيير تما فين كنستعملوا لا ميثود دي موندغ كاري. ملي كتكون عندنا واحد لا توندونس لي هي نون لينيير كنستعملوا لا ميثود دي مويان موبيل سونطري. دابا شنو هي لاجوستمون شنو هي لا توندونس لينيير امتى كنقولوا ان هذه سي اون توندونس لينيير او لا ماشي اون توندونس لينيير. سوبوزون بغينا مثلا خدينا مثلا لي فونت لو فوليوم دي فونت ديال 5 سنين تاليه صافي ديال واحد لونتربريز. سوبوزون واحد لونتربريز ا بي سي خدينا لي فونت ديالها من 2015 حتى 2020 صافي. لقينا هاد لي فونت هادو انهم كيتزادوا كل عام مثلا ب 100 تزادوا في العام الاول ما بين العام الاول والثاني مثلا تزادوا ب 100 العام الثاني والثالث مثلا تزادوا ب 150 العام الثالث والرابع تزادوا ب 100 عاوتاني الاخر مثلا 200 واحد اخر 150 واحد اخر 100 يعني تقريبا كل عام كيتزادوا بواحد لا فالور اللي هي اولا بواحد لو نومبر اللي هو سونسيبلومون ايغال يعني تقريبا نفس النسبه باش تزادوا العام الفايت هي باش غادي تزاد العام هي باش غادي تزادوا انسي دو سويت صافي. هذه كتسمى ان اجوستمون اللي هو لينيير او بيان هذه كتسمى اون توندونس اللي هي لينيير سيتادير هي ثابته تقريبا. المنحنى ديالها غادي نيشان بحال واحد الداله خطيه بحال واحد الداله اللي هي ثابته صافي. يعني المنحنى ديالها غادي نيشان بطبيعه الحال وما كاينش الفرق ما بين لي نوت ديال او بيان لي زوبسيرفاسيون ديال هاد لا سيري ستاتستيك هادي. باغ كونطخ الا كانت نون لينيير هي مثلا فاش من عام العام يعني من العام الاول مثلا للثاني تزادت ب 100 العام الثاني للثالث مثلا تزادت ب 10000 والعام الثالث عاوتاني للرابع تزادت مثلا ب 200 العام الرابع للخامس زادت مثلا ب 40000 دونك يعني كاين واحد الفرق اللي كبير بزاف وبالتالي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها غتبان بحال واحد الشكل ديال التذبذبات صافي كتطلع بزاف وكتهبط بزاف كتطلع بزاف وكتهبط بزاف. هذه كتسمى اون توندونس اللي هي نون لينيير بيان سور صافي. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا توندونس لينيير وغادي نستعملوا لا ميثود دي موندغ كاري بيان سور. الوغ دونك اللي خاصكم تعرفوا في هاد لا ميثود هادي اننا كنرمزوا كنعطيو لو فوليوم دي فونت الحرف ديال اكريك وكنعطيو لا بيريود الحرف ديال اكس. مثلا عطينا واحد الجدول فيه لي فوليوم دي لو فوليوم دي فونت مثلا 10000 20000 30000 انسي دو سويت هادو سو سون دي اكريك اي صافي. وعطينا مثلا 2010 2011 2012 انسي دو سويت هادو سو سون دي اكس اي بيان سور دونك سي سا. الوغ دابا هاد لا ميثود هادي كيفاش كنستعملوها باش اننا نتوقعوا لي فونت ديال العام الجاي. تو دابور كيخصنا نلقاو واحد ليكواسيون واحد المعادله وبيان ديال لا دغوات اللي فيها اللي فيها y est égal à x plus b bien sûr donc c'est ça. alors يعني بهاد لا ميثود دي موندغ كاري كيخصنا نلقاو واحد المعادله اللي هي y est égal à x plus b واللي من خلالها كنشوفوا ليفولوسيون دي فونت en fonction de temps c'est-à-dire التطور ديال الحجم ديال المبيعات بالمقارنه مع الزمن بطبيعه الحال او بدالات الزمن. اوكي دونك كيفاش غادي نلقاو هاد المعادله هادي؟ اول حاجه هي خاصنا نديرو واحد اجوستمون لينيير باش نلقاو لي كوفيسيون ديال ا و بي بطبيعه الحال صافي. اوكي دونك خاصنا نلقاو اي بي يعني كنستعملوا لاجوستمون لينيير باش نحددوا ا ونحددوا بي وباش في التالي نعرفوا هاد ليكواسيون هادي. مثلا لقينا ا تساوي 5 و بي تساوي 3 وبالتالي هاد ليكواسيون هادي كتساوي y ايكال 5 اكس بلس بي بلس 3 مثلا. دونك عاد ديك الساعات غادي نقدروا نحسبوا لو فوليوم دي فونت ديال داك العام مثلا بالتعويض ديال اكس بيان سور. دونك غادي نشوفوا هاد الشيء هذا في هاد لا فيديو بيان سور. الوغ donc l'objectif est de minimiser les écarts entre les valeurs réelles y et les valeurs ax plus b sur la droite des moindres carrés. donc الهدف من هاد لا ميثود دي موندغ كاري هي اننا نقلصوا الفرق ما بين هاد لي y وما بين اكس بلس بي سيتادير ما بين داكشي اللي توقعناه وداكشي اللي فريمون ريالمون وقع صافي. يعني مثلا توقعنا اننا غادي نديرو واحد الفوليوم دي فونت ديال 1000 يونيتي نورمالمون خاصنا مثلا نبيعو في لا رياليتي العام الجاي نبيعو 950 مثلا ولا 1050 ولا 1100 يعني واحد لا فالور اللي قريبه لداكشي اللي توقعنا صافي. وكنستعملوا هاد لا ميثود هادي باش نمينيميزو داك ليكار باش نقلصوا من داك الفرق ماشي نتوقعوا 1000 ونصدقوا بعنا مثلا غير جوج ديال لي بياس او مثلا بعنا 40000 بياس نو خاصنا نبيعوا واحد العدد اللي قريب لذاك التوقع ديالنا بيان سور. وهاد الطريقه هذه كتتم عن طريق لا ميثود دي موندغ كاري بيان سور. الوغ دابا كيفاش غادي نجبدوا ا وكيفاش غادي نجبدوا
B. Donc, ردوا معايا البال. بالنسبة ل A كيساوي la covariance XY sur la variance de X. La covariance de XY sur la variance de X. بالنسبة ل la covariance راكم قريتوها في statistique كتساوي la somme des XI moins X bar fois YI moins Y bar. La somme des XI moins Y bar moins X bar fois YI moins Y bar bien sûr. Sur la variance de X كتساوي la somme des XI moins X bar او كاري يعني توتال او كاري صافي. اوكي دابا ب شحال كتساوي اغريك بار موا ا اكس بار. ب كتساوي اغريك بار موا ا اكس بار. تقدروا تنوطيو هاد لي غولاسيون هادو حيتاش غادي نحتاجوهم في هذا التمرين. اوكي دابا اغريك بار هي لا مويان ديال لو فوليوم دي فونت دي زاني ديرنيير، وبالنسبه لاكس بار هي لا مويان ديال داك الوقت. صافي مثلا 5 سنين دونك غادي نديرو العام الاول العام الثاني العام الثالث العام الرابع اسد سويت كنجمعوا هاد الاعداد هادو وكنقسموها على العدد ديالهم. صافي ديال 5 سنين مثلا ولا 6 سنين اسد سويت دونك يعني اكس اي مويان. صافي دونك المويان ديال لي اكس اي والاغريك بار هو لا مويان ديال لي Y bien sûr. Donc Y bar كيساوي شحال la somme des YI sur N وبالنسبة لإكس بار كيساوي la somme des XI sur N بطبيعة الحال. يعني مثلا سوبوزون عطانا واحد لو فوليوم دي فونت بوندون 5 ans والمجموع ديال هاد لي فونت هادو هو 50,000. دونك غادي نديرو 50,000 على N غادي نلقاو مثلا اللي هي مثلا 5 سنين دونك غادي نلقاو نديرو 50,000 على 5 سنين غادي نلقاو 10,000. دونك Y بار هي 10,000. صافي نفس الشيء مثلا نقدروا نديروها بالنسبة لإكس إي غير إكس إي كيمثل الزمن كما ديجا قلنا وبالنسبة لإكغيك إي كيمثل لو فوليوم دي فونت bien sûr. Donc غادي نخدموا واحد l'application باش تفهموا هاد الشيء هذا. L'historique des ventes annuelles de l'entreprise Pedia se présente comme suit. Donc واحد l'entreprise سميتها Pedia هذا هو l'historique des ventes annuelles ديالها. دونك هو هذا الجدول سيتادير هادو هما لي زاني هادو هما لا كونتيتي فوندو. دونك في 2015 باعت 10,000 يونيتي، 2016 باعت 11,000 يونيتي، 2017 باعت 13,000 يونيتي انسي دو سويت. دونك كما كتشوفوا معايا هنا تزادت ب 1000 هنا 2000 هنا 1500 هنا 1000 يعني تقريبا 1000 1500 2000 يعني ماشي واحد الفرق اللي كبير بزاف وبالتالي هذه سي اون توندونس اللي هي لينيير بيان سور. صافي maintenant le travail à faire procéder à un ajustement linéaire de cette série de ventes par la méthode des moindres carrés. Donc, la question de l'aula, utiliser les résultats pour prévoir les ventes de 2020, bien sûr. Donc, je nous le d'abord, خاصنا ندير واحد لاجوستمون لينيير اون يوتيليزون لا ميثود دي موندر كاري. من بعد غادي نتوقعوا لي فونت اللي ممكن اننا نديروهم في 2020. دونك حنا دابا وصلنا ل 2019 حنا في 2019 مثلا دونك كنتوقعوا لي فونت ديال 2020 شحال ممكن نبيعوا من بياس في 2020 بيان سور. دونك فواسي لا كوريكسيون. اول حاجه شنو خاصكم ديروا خاصكم ترسموا الطابلو هذا يعني بهذا الشكل. قلنا لي زاني هما لي زكس اي 2015 2016 2017 2018 و19 سي دو سويت. كل عام عطينا واحد دونك مثلا واحد العام الاول العام الثاني العام الثالث العام الرابع العام الخامس سي دو سويت. دونك سي سا اوكي. هادو هما لي كونتيتي فوندو بيان لا كونتيتي فوندو اللي عطينا لها اي اي 10,000 11,000 13,000 سي دو سويت. دونك من بعد درنا اكس اي موا اكس بار واللي عطيناها اكس كبيره اكس اي كبيره صافي باش نسهلوا العمليه. دونك اكس اي موا اكس بار هنا اغريك اي موا اغريك بار واللي عطيناها اغريك اي كبيره صافي. هنا هاد اغريك اي كبيره كتساوي اغريك اي صغيره ناقص اغريك بار صافي. هنا اكس اي فوا اغريك اي سيتادير XI moins X bar fois YI moins Y bar c'est ça. هنا XI كبيرة أس 2 c'est-à-dire XI moins X bar الكل أس 2 بطبيعة الحال صافي. دونك غادي تقادوها واحد الطابلو بهذا الشكل هذا. اوكي دابا أول حاجة خاصنا نحددو ليكواسيون دو لا دروات داجوستمون. خاصنا نحددو ليكواسيون المعادله اللي من خلالها غادي نتوقعوا لي فونت ديال العام الجاي بيان سور. دونك شنو قلنا باش نتوقعوا باش نقادو ديك المعادله خاصنا نحددو ا وخاصنا نحددو بي. مي قبل ما نحددو ا و بي غادي نحتاجو هاد لي زانفورماسيون هادو بيان سور. دونك يعني سي بور سا غادي نحددو اغريك بار شحال كتساوي لا سوم دي اغريك اي سور ان. لا سوم دي اغريك اي هادو هما لي اغريك اي 10,000 زائد 11,000 زائد 13,000 زائد 14,500 زائد 15,500 كتعطينا 64,000. دونك هي 64,000 على لو نومبر ديالهم 1 2 3 4 5 دونك سي سا 5 نقسموها على 5 تعطينا 16,000 16000 سي سا. اوكي نفس الشيء بالنسبه لاكس بار يعني اكس لا مويان ديال اكس ديال لي زكس اي كتساوي لا سوم دي زكس اي سور ان 15 على 5. دونك 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5 دونك هذه هي 15 صافي. الوغ العدد ديالهم هي 5 دونك 15 على 5 دونك كتساوي
ثلاثة سي سا. هنا علاش ما درناش واحد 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 واحد؟ حيت هذا العام الاول العام الثاني العام الثالث العام الرابع العام الخامس، وبالتالي كنجمعوا هاد الاعداد كاملين صافي. 1 زائد 2 زائد 3 سي دو سويت صافي. اوكي دونك 15 على 5 هي 3 بيان سور. هذه هي الاكس بار. دابا بالنسبه للاكس اي موان اكس بار كناخذوا هاد الاكس اي هذه اللي هي 1 كنقصوا منها 3 كتعطينا ناقص 2. كناخذوا 2 كنقصوا منها 3 كتعطينا ناقص 1. 3 ناقص 3 0. 4 ناقص 3 1. 5 ناقص 3 2 سي سا. بالنسبه لاكغيك اي موان اكغيك بار نفس الشيء. 10000 هادو هما لي زيكغيك اي ناقص 16000 ناقص 6000 11000 ناقص 16000 ناقص 5000 13000 ناقص 16000 هي ناقص 3000 14500 دونك انسي دو سويت. هادي يعني كل واحد كنقصوا منه هاد لا موين هادي باش نلقاو هاد الارقام صافي. بالنسبه لاكس اي الكبيره فوا اكغيك اي الكبيره دونك هي الاكس اي الكبيره هي الاكغيك اي الكبيره دونك موان 2 فوا موان 6000 موان 1 فوا موان 5000 0 فوا موان 3000 1 فوا هادي انسي دو سويت. دونك حنا هنا لقينا بوزيتيف علاش حيتاش كاين هنا ناقص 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 انسي دو سويت. راكم عارفين هادشي هذا. دونك هنا درت واحد ليغور دو فراب نسيت واحد الناقص تاعنا هاني كوريجيتها وغادي نكملوا. الوغ دونك قلنا لو توتال هو 18000 بيان سور. نفس الشيء بالنسبه لاكس اي موان اكس بار او كاري دونك موان 2 او كاري هي 4 1 0 انسي دو سويت. دابا بغينا نحددوا ليكواسيون دو لا دروا داجوستمون. بغينا نحددوا ديك ليكواسيون ديك المعادله باش بها غادي نتوقعوا لي فونت ديال 2020. اول حاجه خاصنا نحسبوها من بعد ما حسبنا هاد يعني هاد لي زيكس اي انسي دو سويت هي ا. خاصنا نحسبوا ا. قلنا ان ا كيساوي لا سوم دي زيكس اي موان اكس بار فوا اكغيك اي موان اكغيك بار سي سا اللي هي لا كوفاريونس دو اكس اكغيك سور لا فاريونس دو اكس. مزيان دونك هادو لو توتال ديالهم دونك هما لي زيكس اي اكس اي موان اكس بار فوا اكغيك اي موان اكغيك بار هما هادو صافي. هذا فوا هذا فوا هذا انسي دو سويت. دابا لا سوم ديالهم سيتادير هذا زائد هذا زائد هذا انسي دو سويت دونك هو 18000. غادي نجيو لهاد البلاصه هادي غادي نحطو 18000. بالنسبه ل اكس اي موان اكس بار دونك هذه هي اكس اي موان اكس بار اكس اي موان اكس بار اكس اي موان اكس بار لا سوم ديالهم هي 10 صافي. سي بور سا غادي نحطو 18000 سور 10 هي 10 هي 1800 سي سا. اوكي دابا هي حسبناها 1800 دونك دابا غادي نحسبوا بي. قلنا ان بي كيساوي اكغيك بار موان ا اكس بار. اكغيك بار هو هذا 16000 غادي نحطو 16000 موان ا اكس بار ا هي 1800 دونك هي هادي اكس بار هي 3 فوا 3 دونك لقينا ان بي كتساوي 10600 سي سا. مزيان دابا هاد لي دو كوفيسيون اللي هما ا و بي غادي نعوضوهم في هاد ليكواسيون هادي اكغيك كتساوي 1800 اكس بلس 10600 بيان سور. حنا لقينا ليكواسيون هي لا كيسيون الاولى بيان سور لقينا هاد المعادله هادي. دابا بغينا نعرفوا لي فونت بريفيزيونيل ديال 2020 سيتادير خاصنا نعوضوا هاد اكس هادي ب 2020 سي سا وغادي نحسبوا اكغيك شحال كيساوي. ولكن ما غاديش نديروا 1800 فوا 2020 نو. غادي نشوفوا هاد لا سيري هادي وغادي نشوفوا 2020 هو العام يعني اين عام صافي. مثلا 2015 هذا 1 هذا 2 3 4 5. 2019 هو العام الخامس. 2029 غادي يكون هو العام السادس سيتادير في هاد البلاصه هادي ديال اكس بيان سور غادي نعوضوها ب 6 صافي. مزيان الوغ دابا غادي نشوفوا لا سويت ديال لا كوريكسيون. دونك تو دابور خاصنا نعرفوا داك العام ديالنا اين عام في هاد لا سيري هادي. اون 2020 هو لا 6e اني دو سيت سيري صافي. قلنا 2019 هو العام الخامس 2020 هو العام السادس 21 هو السابع انسي دو سويت سي سا. اوكي ليكواسيون دو لا دروا داجوستمون هي هادي 1800 اكس بلس 10600 دونك غادي نعوضوا بوغ ديتيرميني لي فونت بريفيزيونيل دو 2020 غادي نعوضوا اكس بلا فالور ديالو اللي هي 6 بيان سور دونك سي سا. يعني اكغيك كتساوي 1800 هي هادي فوا اكس اللي هي فوا 6 بلس 10600 غادي نلقاو ان لي فونت بريفيزيونيل دو 2020 كتساوي 21400 بيان سور سي سا. هاد الشيء هذا في لوكا ديال واحد لا توندونس اللي هي لينيير. ملي تكون واحد لا توندونس نون لينيير هاد لا ميثود هادي ما كتصلحش. اوكي دونك غادي نستعملوا دي زوترو ميثود بيان سور واللي غادي نشوفوهم في لا فيديو الجايه. غادي نشوفوا لا ميثود دي مويان موبيل سونطري ومن بعد غادي نشوفوا لي كوفيسيون سيزونيير سامبل مع لي كوفيسيون سيزونيير مويان ومن بعد غادي نشوفوا لا كونفيكسيون دي بودجي دي فونت وغادي ندوزو لي بودجي ديال لا برودكسيون انسي دو سويت. دونك جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هاد لا ميثود هادي. الا عجبتكم لا فيديو n'oubliez pas de la liker et de la partager avec vos amis, de s'abonner à notre chaîne pour voir notre actualité. Merci, bon courage.